عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عزيز من لو سيت فيزيون تكنولوجي بوان كوم. من بعد ما شرحنا تطبيق اختصارات بصفة عامة، اليوم غادي نوريكم طريقة ديال إنشاء اختصار خاص بنا، لأن كما قلت لكم كاينة لا غالغي ديال تطبيق اختصارات اللي فيها الاختصارات الواجدين، ولكن ممكن أن نكونوا حنا بحاجة لشي اختصار خاص بنا وما لقيناش. فاليوم نوريكم كيفاش تنشئوا اختصار خاص بكم. لذا غندوزو مباشرة للتطبيق. VoiceOver Active dossier Apple setup raccourci راكورسي تندخلوا ليه مباشره، تلقاو الاختصارات اللي عندنا في البيبليوتيك او المكتبه ديالنا. الفوق على اليمين créer un raccourci كاينه كريا راكورسي، نكليكو على دوبل كليك. rechercher champ de recherche غنمشيو مباشره لغوشيرشي. champ de recherche modification en cours مثلا حنا المثال اللي غادي نعطيو اليوم بالاختصار ديالنا هو مثلا نختار واحد الاختصار بحيث ان نقدر نطفي البلوتوث، الواي فاي، les données cellulaires, on active le mode ne pas déranger, on active tel mode économie d'énergie. فحال مثلا كنت خارج ولقى وصل لي الباتري ديالي 30 ولا كذا 30% وعارف راسي ما عنديش كندير نشارجي، بهذا الاختصار كليك واحد غيديزاكتيفي لي هادشي كامل باش نحافظ على اطول مده البطاريه ديالي. لذا غادي كما قلت لك دخلنا لغوشيرشي، غنديروا مثلا اول حاجه بغينا نطفيو الواي فاي، غادي نكتبوا واي فاي W total salfo I D F F I درنا واي فاي. غنقلبوا المسائل. régler le mode avion active plus d'infos obtenir les détails du réseau optique plus d'infos régler le Wi-Fi active ou désactive le Wi-Fi de l'appareil ريغلي لو واي فاي، اكتيف او ديزاكتيف لو واي فاي، هذه اللي نختاروا. نكليكو دوبل كليك. set Wi-Fi ajouté aux rédaction de هو script قال لك سيت واي فاي، يعني الاختصار ديال الواي فاي تزاد. عاطيني هنا rédaction de script action régler le Wi-Fi en tête اكسيون ريغلي لو واي فاي، Wi-Fi bouton activé واي فاي بوطون اكتيفي، حنا غنديزاكتيفيوه. désactivé حنا درنا لي ديزاكتيفي باش ملي نلونسيو هذا الاختصار ديزاكتيفينا الواي فاي. وغنمشيو contrôleur recherché rechercher عاوتاني. champ de recherche بغينا نديزاكتيفيو الدوني سيلولير. rechercher دوني سيلولير régler les données cellulaires نفس active ou المسألة désactive les نختارو données تا هو. cellulaires. cette cellulaire data ajoute rédaction données cellulaires bouton activé دوني سيلولير بوطون اكتيفي تا هو نديزاكتيفيوه دوبل كليك. désactivé هو ديزاكتيفيناه، يعني ديزاكتيفينا الواي فاي، ديزاكتيفينا دوني سيلولير، نزيدو نديزاكتيفيو البلوتوث. contrôleur des recherché نمشيو عاوتاني للغوشيرش champ de recherche modifie بلوتوث. régler le mode avion régler le Bluetooth ريغلي active لو ou بلوتوث désactive نفس le المسألة، Bluetooth نكليكي ليه دوبل كليك. Bluetooth ajouté aux rédaction de Bluetooth bouton activé ها هو غادي نديزاكتيفيو تا البلوتوث ديزاكتيفي. désactivé نمشيو عاوتاني contrôleur des recherché rechercher champ de عاوتاني. recherche champ de recherche modification en cours recherché انرجي. régler le mode économie d'énergie كما لاحظتوا معايا ان اي حاجه بغيت نقلب عليها تنعطي غير شي كلمه، او غير ندير غير الحروف الاولى ديال ديك الكلمه تنقلب عليها تيعطيها ليا. حنا لقينا دابا régler le mode économie d'énergie قلت لي active ou énergie. désactive le mode économie خرج لي هذا، d'énergie نكليكو على دوبل كليك. c'est le mode ajoute rédaction de script recherché rédaction de action régler mode économie d'énergie bouton activé مود ايكونومي دينيرجي اكتيفي، لان نخليه باش ياكتيفي ليا المود ايكونومي دينيرجي، يعني هذه المساله خدامه ليا. غنمشي مثلا ok bouton يكفيوني هاد الاختصارات 4 ديال الاوامر في دقه واحده غيطبقهم ليا. نمشي مثلا annuler rétablir exécuter le raccourci partager réglage du raccourci نمشي لهاد الاوبسيون ريغلاج دو راكورسي، نكليكي عليها. اول حاجه تعطيني فيها ok bouton non raccourci sans titre نو راكورسي سون تيتر، غنكليك على دوبل كليك. champ de texte effacer le texte supprimer raccourci sans titre champ de texte modification en cours Effacer mode tout. mot point d'insertion au وغادي début نسميه شي مود، نسميه انا باش ما بغيت نسميه غنسميه مثلا ترانكيليتي، insertion de tranquillité يعني هذا هو الاسم ديال ok اوكي. غندير اوكي الفوق وغنبقى réglage نباليي. ok bouton non icône bouton ليكون ما عندنا ما نديرو بليكون. ajouter à Siri اجوتا سيري مهمه، annuler bouton انا درت اجوتا سيري باش نبقى غير اكتيفي بسيري، ناكتيفي هاد الراكورسي ويطبق لي هادشي كلشي بسرعه اكبر. غنباليي ajouter à Siri exécuter tranquillité اكزيكوتي ترانكيليتي، يعني سميتو هاد الراكورسي ديالي. raccourci expression enregistrée dites par exemple tranquillité عطاني مثال قال لي تقول مثلا ترانكيليتي، غنديرو une fois votre expression personnalisée enregistrée
Siri peut-elle utiliser pour dire à raccourci d'exécuter ce raccourci. يعني بسيري غنطبق هذا الراكورسي. Lancer l'enregistrement. غندير لونسي لونجسترومون. ترانكيليتي. Expression enregistrée. Tranquillité. صافي قال لي اكسبرسيون انregistrée ترانكيليتي. OK. Bouton. الفوق على اليمين دائما نلقى اوكي. انا فاليديت Phrase باوكي série. Tranquillité. صافي. وغنمشي عاوتاني اوكي. الفوق عاوتاني على اليمين ندير اوكي. OK. Tranquillité. En tête. ها هو تاجوتا ليا. OK. Bouton. وعاوتاني ندير اوكي عاوتاني الفوق باش ناجوتيه للمكتبه ديالي. Modifier. Bout créer page 2 sur 2. Tranquillité. Bouton. تلقى الراكورسي في اخر الصفحه. الا عندي بزاف لي راكورسي، الراكورسي الاخر اللي اجوتيت اللي زدتو تلقاه في التحت ديال اللائحه Tranquillité. ها هو عندي ترانكيليتي. غنخرج من هذا التطبيق. Raccourci. Raccourci. Apple. غادي نمشيو مثلا Charge de la batterie. 30. Aucune recharge en cours. شارج دو لا Élément de la باتري barre d'état. 30 يعني عاديه. نمشيو للسونتر Centre de دونتيفيكاسيون. contrôle. Mode Centre avion. contrôle. Données cellulaires. Bouton. Activé. دوني Action سيلولير disponible. اكتيفي. Verrouiller la rotation. Données cellulaires. Wi-Fi. Add endroit. Bouton. Wi-Fi activé. Action disponible. Bluetooth. Bouton. Activé. والبلوتوث Action اكتيفي disponible. يعني الدوني سيلولير 4 جي ديالي شاعله، الواي في شاعل، البلوتوث شاعل، وتا المود ديكونومي دينيرجي ما خدامش عندي. دابا غادي نجربوا Bouton. Désactivé. هاد المساله بسيغي مباشره ونشوفوا واش هادشي خدام لينا ولا ما خدامش. غادي نبرك بركه طويله باش ناكتيفي سيري. ترانكيليتي. Exécution de votre raccourci. Voilà qui est fait. دابا نشوفوا واش طبق لينا هادشي كامل اللي قلت ليه. غنمشي Dossier. للفوق للشارج. Charge de la batterie. 30. Mode économie d'énergie. Active ليا Recharge en المود cours. économie Élément de la d'énergie. barre des centres de contrôle. ونمشيو Mode نشوفوا. avion. Luminosité. 54. Ajoute de volume. 84. Mode avion. Données cellulaires. Bouton. Désactivé. Action disponible. 4 جي ديزاكتيفا. Wi-Fi. Bouton. Désactivé. الويفي Action désactivé. disponible. Bluetooth. Bouton. Désactivé. والبلوتوث Action ديزاكتيفاه. كما لاحظتوا معايا بحركه واحده طبق لي 4 ديال الحوايج. يعني بلاص ما ندخل ناكتيفي ليكونومي دينيرجي ونمشي نديزاكتيفي البلوتوث الويفي وال 4 جي بحركه واحده وبسيغي طبق لي هذه المسائل كامله بسرعه خطيره جدا. يعني هذا هو الامتياز ديال هذا التطبيق راكورسي. وكما لاحظتوا معايا انشاء ديال اختصار لا محدود. هذه الامكانيه لا محدوده بحيث ان ممكن انكم تدخلوا ديروا اجوتي راكورسي ولا كريي نوفو راكورسي وتما تبقى تبحثوا وتشوفوا الامكانيات اللي ممكن ديروها. ما عندكم ما تخسروا وتكتشفوا راسكم وتاجوتيو لي راكورسي راسكم. هادشي كل ما يمكن نقول لكم على كيفيه انشاء اختصار من خلال تطبيق اختصار او راكورسي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.